Controversy in my head, they don't seem to understand. I can feel my eyes are red, don't have time for their demand. Somebody set me free. I'm tired. السلام عليكم، صحة رمضانكم. Bon، رمضان كي يطيح في الصيف تصيب الناس يعطشوا فيه بزاف، وكي يطيح في الشتاء تصيب الناس يجوعوا فيه بزاف. زعما ما كاش كاع par hasard une saison اللي يطيح فيها رمضان وما نجوعوا فيه وما نعطشوه. Ben سهلة مهله، صوم نص رمضان في الشتاء ونص الاخر صوم في الصيف. Bon، كاع على بالنا بلي في الشتاء الليل يطول au point تحسو مش راح كاع يخلص. نوض يا ولد، نوض تتسحر، نوض راه قريب يأذن، نوض ما بقاش. اوف، نوض نوض ما تعينيش، نوض. هيا انا نستنى فيك. يما يما، واش كاين وليدي؟ خلعتني، واش كاين؟ نوضي نتسحر. نوضك تتسحر؟ دوكا باك كنا ناكلو. ايه دوكا باك نوضك وتسحرنا. واش انا جيعان؟ ما تبداش تهبل فيا، الخطرة 7 نوضك تتسحر. ارقد ارقد ما تعينيش، ارقد. ماشي هكذا، ما شبعتش أنا. فلتوني. ما شبعتش. Mais نهار ما تحسوش كاع كيفاش يجوز. Enfin انا نهضر في الشتا bien sûr. Je sais pas ولا نتوما تاني تشفاو من بكري رمضان كي كان يطيح في الصيف تصيب les Algériens يكونسوميو الخل كثر من الماء. Ah bon، الخل واش دخل الخل مع رمضان ومع الصيف؟ واش يا قمرة؟ واش يا راجلي العزيز؟ عليك شيخ. لاباس لاباس. طيبتي البربوشة؟ طيبتها. والجاري طيبتيه؟ طيبته صباح، نطلو صباح بكري طيبته. والفلفل؟ اشويته. الحلو والحار؟ الحلو والحار. مال اللحم مازال؟ اشويته. اسمعي، الدوار وجاي تعشى عندنا اليوم، ها؟ الدوار كاع؟ ايه. مرحبا به. هي في الامان. روح، راهي قدامك خضرة وموراك خضرة. حنايا النساء تاع الفيلاج فحلات ونخدمو، ماشي كيما النساء تاع la ville يعرفوا غير التقلاش والتحواس والماكياج والفيزون. الخدمة ها mais بيناتنا الصيف تاع بكري وتاع دوكا ماشي كيف كيف. بكري ما كان كاين والو، ودوكا كاين la technologie، كاين les machines. بكري كي كان يجي رمضان بالصيف الناس ما كان عندهم والو، فقراء، بصح كانوا حامدين ربي وصابرين. Mais دوكا كاين كلش والناس ماشي حامدين ربي، غير يجيهم رمضان بالصيف كاع يبداو يشكيو. حب النسيم وأشرقت الشمس. شوف بعد عن قبيل واش نقول لك على بالك على بالك. أوه، هذا فيه شوف. واحد الدو، واحد الدو. حقا ما قلتلكش، نجي نشوف صحابي من عنابة، نجي إن شاء الله يفطروا معانا، يقوموا بالواجب تعرفي. واش قلت ليه؟ عم جاي صحابك من عنابة، راح اديهم ليماك توكلهم. ودوكا واش رايكم نجوزو لفقرة micro-trottoir باش نسقسيو الناس est-ce que يحبوا رمضان في الشتاء ولا في الصيف؟ Jingle. تحبي. حبينا نسقسوك من فضلك. Oui. واش رايك في رمضان كي يجي في الشتاء ولا في الصيف خير؟ اوف، انا رمضان نحبو في الشتاء bien sûr، parce que رمضان كي يجي في الصيف ben la peau تاعي تولي sèche parce que ما نشربش بزاف الماء والشمس والسخانه. ميرسي، هاي نروحو، تشاو. خويا. Oui خو. رمضان في الصيف ولا في الشتاء خير؟ اخو، انا نحبو في الصيف parce que في الشتاء البرد، الشتاء طيح عليك تبرد، راك شايف كيفاش، mais في الصيف انتيك تشد الحيط انتيك، راك فاهم، حنا نشدو الحيوط في الشتاء ما نقدروش. وهضرنا مع السلطات المعنيه ما حبوش يستجيبوا للطلبات تاعنا، قلنا لهم يبنونا كش عفسه هكذا تكفرينا على الشتاء ولا مازالنا شادين الحيوط، انا نسناو. رمضان في الشتاء ولا في الصيف ماشي هذا الشيء المهم، ماشي المهم. ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام تاعنا ويتوب علينا، و j'espère تكون هذا l'épisode عجبتكم، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله مع épisode واحد اخرى. Peace. Someone said that I